Enough. شوف الطريق. Where did you go when I needed you most? اه سي. Where did you go when I needed you most? Where did you go when I needed you most? Where did you go when I needed you most? Shut up. Where did you go when I needed you most? Happiness. صباح خير. اليوم رانا رايحين سلسلة جبال جورج. على بالكم بلي انا نحب الجبال، وملي جيت للجزائر وانا نحوس غير نروح للجبال. رايحين لسلسلة جبال جرجرة بالضبط تيكشدا. دوكا في الطريق انا قريب ان شاء الله، الجبال راهم يبانوا منا كما راكم تشوفوا فيهم ليها في ال distance. Ready to hike. Bon، رانا في تيكجدا الان، قارينا نروح نديرو فيها hiking. راني مع الاخ عبد الباقي والاخ يونس، هادو في زوج خاوتي، ورانا هنايا. عندك الدرك الوطني هنايا، عندك الحماية المدنية هنايا، ودايرين هذه بلاصة في الشتاء محال تلقى بلاصة، الغاشي بزاف والطرق يتسكروا هنا، تولي معمره بالثلج ما شاء الله. تيكجدا معروفة، تيكجدا جبال الشريعة، سلسلة شكون؟ سلسلة لالا جرجرة، سلسلة جرجرة. هيا بسم الله، هاي see you later. هذا هو الخلوي تاع الجزائر، نديرو فيها باربيكيو اليوم. This is Sharia, the ring of Georgia in Algeria, and we have a lot of monkeys here. معمرة بالقردة. So إن شاء الله نهارنا يكون جميل. بزاف على بالك راه البرد هنا، راه البرود يا جدك البرود. شوف هذيك البلاصة كيفاش دايرة. Bon حنا نجيبوها الفوق هكذا من النار، تشوف الجبل هذا نطلعوا له. غير كيف منا نديروا الجولة من هنا. سكن الدار. كاين واحد ال cave، كهف جيبوها ثم. ياك. جيب لاطا. وعندك تلقى، اسمع كي يكون بارد تقدر تلقى الجماعة الاخرين. عندك حنا شجاع ومبق هذا. رانا لحقنا للكهف. ورق السيد عبد الباقي. فاك الناموس يا جدك. ها؟ الناموس داير حاله. ها ورق السيد عبد الباقي. والله غير سيدر. اسكت علينا. ما نحبوا ما ندخلوش، شوفوا ناموس الخرايين هنا الحواسي يجي. اوه كل شوف. اش ما خافيتيش؟ وين؟ اوه اجلاس. واو البرد يا هو اجلاس. البرد هنا، البرد يا. هو اسمع. واو شكون؟ جماعة الاخرين. وين هم الاخرين؟ هاي باينة. بسم الله. بسم الله. اوه اجلاس. اصبر تشوف، حط لي الكاميرا هذه هنا، عندك هاي الكاميرا وراك. كاينة. عندك l'écran تاعها محلول باش ما يتخبش. ما تقافش تقول. عماد سيس. سيس هاي. او كاين خيط ما نعرف لا مزال ولا نحاول، انا مانيش حاب ندخل داخل. اسمع ما عندك لا تدخل، جيت تشوف وراه اجلاس. ضربني. عماد سيس والله غير يزلق. نحاو خيط من النار. نحاول. ما تزيدش ياسر، ما تزيدش ياسر ياسر. اروح اروح تشوف هنا، اروح. يا خوفنا نطيحوا على ال matériel تاع الباطل. يي وغامق يا يو، ما هوش ما فيش الماء، لا غير غامق. شو شو إيو. Hey. يا سلام. What's up guys? Hi. Yeah. ما شاء الله. شبيك مذكور في القرآن، شبيك العاديات ضبحا. عندك يا خط. فالموريات قدحا. ما شاء الله، بسم الله، تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هذا ما يحوس منا من هنا. بسم الله تبارك الله، ما شاء الله. لا واسمه محمد جنة طالب طلع على الخديجة. طلعها لل طلعها ثم ودار ثم camping. والله كاين بلايص في الجزائر ما كان في حتى بلاصة. هذه تيزي وزو؟ non لا لا مش تيزي وزو، تابعه لتيزي وزو. A lot of snakes in Algeria man. نجيبوها في واحد الحجرة عالية. واو يا إلهي، روحوا نجيبوها في راس الجبل هذا. اروح اروح اروح. أوه. واو واو يا الله. wait كيما راك تمشي. وش هذا؟ تخوف تخوف. اصبر. Go pro, take photo. Go pro, take photo. Shut up. هذه فهمت الرنة كيفاه. Go pro, take photo. ما خايد يا ما خايد. اوه والله يا اخوتي قسما بالله غير ما كان ما شاء الله رهيب جدا، ما نقدرش نوصفه لك. هنا في الشتاء تولي بيضة بالثلج، في الربيع you can only imagine in the spring everything will be green. اسمع اسمع. او جا السحاب، او جا السحاب، او جاء السحاب، جاء السحاب. عبد الباقي ما تجيش لهنا الكوانه هذه. You don't want to take a picture in this corner, no? It's dangerous, yeah? خاف yeah. Bon دوكا راح نطلعوا الجبل الجهة هذه، الجهة هذه، هذه الجهة. طلعوا هاك هاك. هاو نسر، هاو نسر، ها. معيا تاع الجزائر مساكن، ولا الفوطوموبيلات تاع الجزائر. خي جبتو معاكم الماء برك، شرب الماء ولا يعطيك طاقة خويا. وصلنا إلى القمة. We made it to the top, man. Look at that view. الطريق هذه ومن هي السحاب. شو السحاب هذا؟ ما قدرناش راسي فيه كما يقولوا. Enough. شوف الطريق. Sport, it's the first time. Work out, work out. شوف. سحاب. والبرود هنا. برود. انا نقطة. ها. You made it عبد الباقي. You My made it. first time hiking. الخطرة الأولى. يا خويا عندكم الجبال هذوك كل خطرة الأولى دير ال hiking. هو اللي موالف مجدر. ها هو عون الحماية المدنية اللي موالفين بالله. Happiness. انا تفوت عليها نروحوا منها. Yo bro, stop recording. دوكا النزول يا اخوتي، النزول اصعب من الطلوع. هيا جيبها وحده وحده وبالك بالك بالك it's slippery. اللي بلاصة مليحة فيها الظلة. السلام عليكم. Hello تبني beautiful عقبو. people. تحب نعقبو من هنا نعقبو من هنا. حصان على باهي بزاف. Hi baby. هذا يوسف. والله هي كاينه وحده صورت معاها أوه، هذا بيضة. ها غريب. ها راني صورت هذه خضرة جديدة عماد، عندك الشيتا وكاين جدود خوك. Yo هاي هيا وتسوس. Big boy, what's wrong with your legs? ايه كراعو محشوش مسكين. محشوش direct. مسكين. Yo baby boy, what happened to you? ها؟ What happened to you? Bon الاخوة، باش نعطي لهم معلومة في الفيديو على الناس اللي راهي تجي ترى على غنام هنا، راهم دايرين بيوت راهم بانين في الكهوف، بانين شغل اكواخ يبنيهم في الكهوف ويجيو غير في الصيف الجبال جرجره باش يرعاو الغنم ويسكنوا الصيف complet. هما هنايا يعيشوا هنايا، يسكنوا هنا يبنيو كوخ اكواخ. عندهم الاحصنه، الابقار والاغنام. عندهم الاحصنه، عندهم الابقار، عندهم الاغنام. حتى الشتاء، حتى اللي يبدا البرد يبدا الثلج، parce que هنا الثلج تسكر تولي الدنيا بيضاء ما شاء الله. المهم it's paradise, it's a blessing to be here bro. كانوا نديرو فيها باربيكيو. لازم. دوك شوفوا بلاصة هنا. السلام عليكم. الله موغلي. Just the way it is. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. واللي منين جينا ما تحلف ما والو. لا باش ما تسقسم هذه تهبط. زين فيلم يزعج. واه انت ما نقلان. يعطيها يا.